السلام عليكم. معكم الأستاذ عبد الله الشريك prof d'éducation physique et sportive au lycée Ibn Arabi, direction Ain Chouk. Je vais vous présenter le cycle de la course en durée, côté pratique, d'après mon expérience personnelle, encadré par Monsieur Ahmed Kelevib, l'inspecteur de la matière. Alors, pour les séances, il y a toujours, pour chaque cycle, il y a toujours une séance d'observation, les séances d'apprentissage et une séance à la fin test bilan. Alors pour la séance d'observation, on a opté d'utiliser le test navette pour calculer ou bien pour déterminer la VMA des élèves. Pour ce test, on a besoin d'un terrain de handball يكون réglementé والعرض ديالو 20 متر ou un sono, ou bien une installation sonorique اللي غنديرو فيها le son ديال le test navette, ou bien le kit et un sifflet ou pour siffler chaque fois que le prof entend le bip. D'accord. Sinon, pour les terrains, sinon deux lignes parallèles, baliser les terrains deux lignes parallèles, la distance entre les deux lignes 20 mètres. Pour la classe, on va les diviser en deux groupes, groupe observateur et groupe exécuteur. D'accord. Pour le groupe exécuteur, le rôle dialogue, ou bien ce qu'il faut faire, c'est que à chaque fois il entend un bip, surtout quand coïncider l'arrivée dialogue à la ligne de touche. D'accord. Le bip, un bip il compte la ligne de touche, l'autre bip il compte la ligne de touche. Il ne doit s'arrêter que lorsqu'il est épuisé, totalement épuisé, ou bien il n'arrive plus à suivre le rythme. On va voir l'exemple. Palier 7. Voilà, avec le bip منطقه بالنسبه حنا ديجا عرفنا هذاك لو سون راه داخل لي ديجا من الباليي 7. نورمالمون راه يكون قبل غير 15 secondes. يكون غادي. Voilà, etc. Pour les observateurs, le rôle d'Yalhou, qu'est-ce qu'ils doivent faire? Alors, le début de la séance, quand on la fiche d'observation, où chaque élève a un binôme. Ça veut dire, par exemple, Hadiki Sara, il observe l'élève Shahid Rida. Shahid Rida, il est en exécution. Hadiki Sara, c'est une élève observateur de Shahid Rida, en attendant انهم يتقلبوا في la prochain passage. بالنسبة alors Hadiki Sara, ce qu'il va faire, va prendre la fuite de Shahid Rida. À chaque fois qu'il entend le bip, il doit cocher la case. هنايا تبقى غادي بأفقيا تكمل لي كاس خاصها ترجع للسطر jusqu'à ce que l'élève exécuteur ou l'a observé يوقف définitivement, يعني يوقف او لا ميبقاش يقدر يوصل. داكوغ. بحال الطريقه هذه كتعمر لي كاز حتى كيوقف l'élève. وكناخدو اخر باليي اللي كتكون كوشي باغ اكزومبل هادي باليي 5 correspond 9,1 km/h. هذه هي لا VMA ديالو. سي كلير. ابخي كناخدو هاد لي دوني هادو كنسيزيوهم في ان طابلو. الوغ بالنسبه لهاد لي دوني اللي كنجمع في لو تيست دوبسيرفاسيون كنسيزيوهم هنا. الوغ بيان سور هنا كيكون عندي الاسم ذكر ولا انثى، وهنا ورقم القسم. هادو هما لي دوني اللي كيكونوا هنايا. كنجي لهنا كندير الباليي اللي طاح فيه. مثلا نبدلو هاد لي دوني باش نشوفو. مثلا هاد الكواد يونس، هادو لي دوني غير كانوا عندي. كواد يونس نديرو مثلا عندو 8.
وهاد النوع ديجا لي ديناميك دون ديري بالي سافو دير يعني اخر بالي شحال من كروات فيها، يعني شحال من الي غوتور دار. نقولو مثلا دار فيها 6 ديال الكروات، كتعطيني اوتوماتيكمون المسافة المقطوعة، كتحسب ليا المسافة المقطوعة ياك، كتعطيني الترتيب ديالو باكلاس. مكانش باينة، مكانش 41 اللي بدلت هنايا، بدلت هنايا النابط غتعطيني، بدلت هنايا غتعطيني هنايا حاجة أخرى. غادي هاهي ولات 57 الترتيب ديالو، الترتيب العام في الأقسام كاملين اللي تيقراو عندي. داكوغ اوتوماتيكمون كتعطي لا بي ام حتى هي. الا بدلت هنا مثلا، درت انا هنايا بالي سا، راه غتبدل هنايا 9.7. والجروب راه هنا انا اللي كنسيزيه، كنكلاسي كلشي بالترتيب العام. يعني كندير ابخي ما كيعطيني هاد لي دوني، كنكلاسي كلشي من الصغير للكبير، كنرتب كلشي من الصغير للكبير وكنبدا نجمع. هذا غيكون جروب 14 فهمتي، هادو كلهم جروب 13، حيت باش ميكونش عندي، باش يكون عندي دي بتي جروب ديال لي زيليف اللي عندهم لا ميم في ام قريبه لبعضياتهم اتسيتيرا. فوالا ابخي ما كنسالي هادي، كندوزو لا بارتي الاخرى. ابخي هادوك لي دوني ما كنتيزاو، كناخدو كان on détermine le groupe de VMA d'un ensemble d'élèves، كنقسمهم كنحطوهم في اون ليست. هاد لا ليست اللي كتعلق باش ليليف يجي يشوف يعرف راسو جروب دو VMA ديالو ولا كولور اللي غيلبس. هنايا بحال دابا هنا هاد جروب VMA 8 غادي يلبس لا كولور روز، جيلي روز. لا groupe VMA 9 gilet jaune, groupe VMA 10 gilet vert, etc. D'accord. Pourquoi? Parce que quand on fait la course, c'est plus facile à observer par le prof. يعني ميمكنش نشوف انا ان واحد ليليف اللي هو في الجروب روز خارج من الجروب ديالو ولا غادي بان ريتم بوحدو، اولا اونكور اون فوا ميمكنش ليا نشوف انا ليليف في الفي ام 10 كيسبق ليليف في الفي ام 11، امبوسيبل. داكوغ ديما ليليف اللي عنده لا في ام اكبر هو اللي كيكون سابق، يعني يقدر يلحق لا في ام، يلحق على لا في ام اللي قل منه، ولكن الفي ام اللي قليله ميمكنش تلحق على لا في ام اللي كبر منها. Alors pour les séances d'apprentissage, on a opté de commencer par 60% de la VMA pendant 25 minutes. On va augmenter la vitesse de 10% chaque séance, jusqu'à arriver à 130%. D'accord? Alors pour les terrains, pour la gestion des espaces, les terrains, il y a 3 terrains, terrain de hand, terrain de volley et 2 petits terrains de basketball, sachant qu'ils ne sont pas réglementés, ce qui fait qu'il y a une piste de 140 mètres. Ou là, des fois qu'ils font les terrains à avril, quand une piste de 90 mètres. Ça, c'est l'expérience qui a fait le lycée Ibn Arabi. D'accord? Alors on va prendre la première séance, il y a 60% 25 minutes. On doit calculer quelques éléments avant de commencer la séance ou bien avant d'arriver à la séance. Si nous voulons quelques éléments. Alors d'abord, on calcule, on prend l'exemple du groupe VMA de 11 km/h qui doit couvrir 60% de sa VMA 25 minutes. Comment ça? On calcule 60% de la VMA, bien sûr, c'est 60% fois VMA qui va donner, dans le cas, 6,6 km/h. Ensuite, on calcule la distance en 25 minutes avec la vitesse de 6,6 km/h.
On a la vitesse égale la distance sur le temps. Distance alors égale la vitesse fois le temps, sachant que v égale la vitesse et la distance était le temps. غادي تعطينا la distance alors est égale à 6,6 km/h. نحولوها للمتر par seconde هي كنضربوها في 1000 divisé par 3600 fois 25 minutes اللي غنحولو حتى هي en secondes. alors غنضربوها في 60 secondes اللي غتعطينا alors 2750 mètres. يعني l'élève de 11 اللي عنده la VMA ديالو 11 km/h doit courir 60% de sa VMA pendant 25 minutes سجلي هاد la distance هادي 2750 mètres. alors كيف قلنا pour خصنا نعرفو شاك تور شحال ديال الوقت كنديرو فيها. عندنا ناخدو لو كا ديال piste de 140 métros. Alors on calcule le nombre de tours à faire sur une piste de 140 mètres afin de parcourir la distance calculée. Yani, qu'est-ce qu'on va faire? Le nombre de tours est égal à la distance parcourue divisé par 140 mètres. هنايا على حسب كل واحد شحال بيست عنده. إلا كان عندك 200 متر غدير هنا 200 متر، كان عندك 400 غدير 400، كان عندك moins غدير moins. Qui va donner alors 2750 mètres اللي حسبنا قبيله divisé par 140 mètres غتعطينا 19,64 tours قريبا اللي هي 20 دورة. alors on doit calculer maintenant le temps nécessaire à effectuer pour chaque tour. alors le temps nécessaire à effectuer pour chaque tour هو le temps total divisé par le nombre de tours اللي غادي تعطينا بالفاصله اللي خصها تكتب نورمالمون كتكتب على شكل اونتيي دو تور. ça veut dire الرقم اللي قبل الفاصله بلس الراسيونيل دو تور، ça veut dire صفر فاصله الارقام اللي من بعد. alors la valeur est en général en valeur réelle dont on doit la transformer en format unitaire, soit minute virgule seconde. d'accord. donc le tour est égal l'entier ديال le tour plus rationnel du tour fois 60 fois 0,01. علاش fois 60 باش نحولوها ل 1 seconde fois 0,01 باش نديوها لا فيرغول باش نخدمو بها نديوها في الفيرغول نديوها ابري لا فيرغول باش لا somme ما تكونش عندنا اون somme illogique تكون عندنا le chiffre en minutes virgule les secondes. alors une application numérique à propos de la piste de 140 mètres, l'élève de 11 km/h qui va courir 60% de sa VMA pendant 25 minutes. alors il a tour égal à 25 minutes divisé par 19,64 qui est total de le temps divisé par le nombre de tours. il a 1,27 minutes. هذه كلها المينيت خصنا نحولو هاد لابارتي يعني دقيقه وشي حاجه هاد ابري لا فيرغول خصنا نحولوها للسكوند يعني كي ايغال 1 بلس 0,27 وهاد 0,27 on va la multiplier par 60 باش نحولها للسكوند وغنضربوها في 0,01 باش تحول ليا تمشي ليا ابري لا فيرغول اللي غتعطيني 1 minute virgule 16. ça veut dire 1 minute virgule 16 secondes. Voilà. Ainsi, on va alors avoir ce tableau. Normalement, on a كل groupe de VMA, كل pourcentage de VMA, au chaque tour. يعني un premier tour, candidat le premier, deuxième tour, candidat le troisième tour, candidat le quatrième tour, etc. كل groupe de VMA. Bien sûr, c'est beaucoup de calculs, alors on va utiliser une application. alors هي هذه une application Excel qui fait le calcul automatiquement et facile. يعني تقدر ناخذ le résultat tout de suite بلا ما نديرو راسنا دي calcul. alors ce qu'il faut faire c'est que on doit saisir certaines données باش عطينا الريزلتا correspondant للتيران ديالنا لي بيست لي عندنا. بالنسبه لا فيتيس غناخدو
لا هنا كاين الفيتيس دي باز غناخدو لا فيتيس لا بلو فيبل لا في ام لا بلو فيبل اللي عندي في لا كلاس. بالنسبه لي عندي انا 8 هي لا في ام لا بلو فيبل في لا كلاس. كندوزو لكال بورسونتاج دي فيتيس دي سيت فيتيس بغيت نجريو ب60% ديال لا في ام. لا لونغور د لا بيست عندي 140 متر اي la durée de la course 25 minutes. Alors voilà كتعطيني اوتوماتيكمون لي كالكول لي هما هادو ديال 140 متر بالنسبه لي زيليف جروب في ام 8 كيلومتر في الساعه بوندون 60% غيجريو 4.8 كيلومتر باغ اور. هادي هي لا كورس ديالهم لو ريتم دو كورس. C'est très faible mais c'est important surtout pour la première séance. منها كيكون un peu d'accomplissement وكيعرفوا بانهم il arrive très bien de courir 25 minutes. يعني 25 minutes كتبان لهم في الاول كثيره بزاف ولكن هاد لا سيونس هي اللي كتوريهم بان راه ils peuvent courir 25 minutes sans essoufflement. منها نيت كيفهموا كومون سا مارش. كتشرح لهم كيفاش كتقرا لا كارت ايتترا. راه كيفاش كتقرا لا كارت هنا عندنا لو نومبر ديال تور ياك وشاك تور فيها لو طون اللي خصو يكون في الكرونو. يعني بروميي تور دقيقة 45. دوزيام تور خص الكرونو يكون فيها 3.30 هي دقيقة 45 بلس دقيقة 45 هي 3.30. نزيدو عليها عاوتاني مينيت 45 كتعطينا 15 سكوند اكسيتيرا. بوندون 14 tours غالي غتعطينا 24-30 secondes. Et si on remarque راه كاينين ديال الجروب ديال 9 جروب 10 جروب 11 فوالا 11 هي اللي كنا حسبنا قبيله. قلنا راه 60% د لا في ام ديال 11 هي 6.6 هو داكشي اللي لقينا. وفي لا تور غادي نجريو دقيقة و 16 سكوند هي داكشي اللي لقينا قبيله. وخصنا نجريو بوندون قلنا 19.64 ولا 20 tours هي هادي exactement داكشي اللي لقينا. Ce qu'on va faire là c'est imprimer cette feuille وكنقطعو كل ليست ولا كل كارت كنقطعو كارت وكنعطيوها للتلميذ اللي كيقراها بكل دوره. on va voir comment on fait. bon l'élève après ما كنعطيه هاد لي كارت كان chaque élève خصو يجري يدير لو تور ياك ويقرا عليا داكشي اللي كاين في لا كارت. سافيدير الا كان عنده بروميير كارت الا كان عنده دقيقة فاصلة 16 خصو يقرب حدايا هنايا يقرب يوصل ليا. انا بيان سور كنطلق الكرونو افيك بروميير سيكول ديالي كي غيجيب الدوره هنايا غير يقرب يوصل حدايا يقول لي شحال عنده في الكارت. يقول لي دقيقة 16 انا غنشوف الكرونو عندي الا كان عندي فيها دقيقة 16 سي بيان. كان زربان غنقول ليه نقص شويه لا فيتيس. كان معطل غنقول له طلع شويه لا فيتيس. وشاك تو كيقرا عليا اشنو كاين في الورقه ديالو حتى كيسالي هادوك لي تور ديالو كامل. هادي لا ميثود ديال الى غنخدمو بلي كارت. دوزيام ميثود اللي هي كي فاسيليت لو طرافاي بور moi en tant qu'enseignant pour l'élève en utilisant l'application Timer Plus. il pourrait télécharger il peut scanner le code هذا إذا كان عنده تليفون أندرويد بحال سامسونج شاومي ولا أوبو ولا etc. sinon يقدر يتيليشارجي إذا عنده تليفون آيفون يسكاني هذا الكود راه تيليشارجي après l'installation de l'application on va programmer l'application pour être adapté l'élève. يعني احنا toujours on est en train toujours de parler à propos de l'élève اللي عنده 11 كم في الساعة في لا في ام ديالو غيجري 60% de la VMA et pendant 25 minutes. d'accord. في الاول خصو كنعلق لواحد الورقة بحال هادي بيان سور كل في ام كنعلق لها ورقة بحال هادي بالنسبة لهاد الélève اللي عنده 11 كم في الساعة.
كي خصو يدير زيرو في بريباري صافي شحال ديال الوقت خصني قبل ما نبدا ليكزارسيس. هنا كنديرو زيرو لان لو بروف هو اللي كيعطي لو سيفلي دي ديبار. اكزارسيس هنا 1.5 سكوند يعني دقيقة و16 ثانية كيف ما حسبنا قبيلة ديال ليليف اللي عنده 11 ساعة عنده كل دورة 11 و16 ثانية. هادي هي الوقت اللي كيدير في الدورة. وغوبو هنا غوبو اونتر لي تور يعني كل دورة شحال من الوقت غادي يدير روبو. ما عندناش روبو اونتر لي تور خص يكون داك شي كونتينيو بيان سور. هنا الراوندز يعني شحال من دورة غيدير قلنا هنا 20 حسبنا قبيلة 19 وصلنا 64 تقريبا 20. وشحال من سيكل عندنا سيكل واحد في هاد لا سيونس وبيان سور مكاينينش لي سيكل حساب الوغ مكاينش روبو اونتر سيكل داكوغ. الا كان عندنا في الحالة ديال روبو اونتر لي سيكل بحال الا كنا غنخدمو في لا سيونس ديال 100% ديال لا في ام ا l'élève doit courir 100% ديال لا في ام ا pendant 3 minutes avec repos ديال 3 minutes وعنده 6 ديال لي سيري. c'est-à-dire كنعطيو البروغراماسيون ديال البورتابل زيرو في البريباراسيون اي بيان زيرو في الروبو. كل دورة غيكون عنده 46 ثانية. هذا الليليف اللي عنده 11 كيلومتر في الساعة خصو يدور 4 ديال الدورات في لابيس ديال 140. ملي كيساليها كيستراح 3 دقائق وعنده 6 ديال لي سيكل. يعني هاد ليكزارسيس هذا خصو يمشي 6 ديال المرات يكون اونتر سيكل و سيكل ولا اونتر سيري و سيري. عنده 3 دقائق ديال الروبو. اون فا فواغ يعني انا ملي غادي يجي التلميذ خصو يوري ليا البورطابل. ملي بروغرامي التلميذ خصو يوري ليا البورطابل نشوف فيها هاد بريباري وفيها زيرو ونشوف هاد ليكزارسيس خصو يكون فيه 46 ثانية ياك. وهنا 4 ديال الدورات لان 4 ديال الدورات في كل سيكل. وهنا لو نومبر دي سيكل. الا كان عندي هادشي هو هذاك سي بون ليليف اي بخي ويقدر يبدا يمشي. الوغ انا لو رول ديالي هو يعني كنكون واقف بيان سور هنايا كنقول كلميتي سي فو زيت بخي ولا الجروب ديال لي زيليف. الا كان عندي غير واحد اليف واحد عنده بورطابل في الجروب ديالو بركة يعني كلهم غيمشيو بريتم واحد. كنقول لهم ملي كتكون الساعة نطارق وكي نطارق انا لو رول ديالي هو انني نوقف هنايا وجوبسيرف بيان سور لو تيران كامل بيس كاملة كنشوف هنايا. وخصني الكريتير د ريوسيت هو انه خصو يوصل عندي هنا ويسمع واحد لو بيب كيديرو البورطابل. يعني الا كان كيدير هذاك لو بيب صافي يدير بان ليليف غادي مزيان. كومون اون فا فوار. الوغ ها البورطابل هذا غيطلع exercice فوالا. 3 ها الدورة الأولى خصو يوصل حدايا نسمع هاد exercice فوالا. الدورة الثانية 3 هادي خصو نسمع 1 هذا بالنسبة إلا كان repos C ها روبو. فهاد اللحظة هادي خصو يدخل وسط التيران ويدير 3 ليتيرمون ديالو يستانف شوية. 1 خصو يدخل لابيس مع لو exercice بيت وبيان لا فان ديال الروبو 3 ويعاود لي ميم اكزارسيس لا سيري الثاني تاعو. exercice انا لو رول ديالي هو هنايا هو انني نسمع 3 هاد البيت1 واش كنسمعو. لكن exercice terminé كيفوتني وقعد كيدير لو بيب نقص شويه لا فيتيس نفيريفي بان فريمون البورطابل هاديك لا بارتي ديال الروبو راه وسط التيران هوايا وسط التيران وكيدير الروبو ديالو. فوالا هنا حتى ليليف كيكون عنده كيكونترولي لو طرافاي ديالو كيعرف راسو راه غادي مزيان داكوغ. بوغ لي سيونس كاملين راهم بحال من 60 حتى 110% غادي تخدم بنفس الطريقة بالنسبة سواء او نيفو د لي كارت ولا بالنسبة للبورطابل. بالنسبة ل 120 130% غادي تخدم بطريقة أخرى ما غنخدموهاش بالبورطابل ولا لي كارت غنخدموها اوترومون. دابور نشوفو طابلو دو مارش ديال 120 130%. Alors, on calcule la distance à parcourir
بالنسبة ل 120% de la VMA بالنسبة ل 130% de la VMA عندنا 30 secondes غادي تكون بالنسبة ل 120% et 20 secondes بالنسبة ل 130%. alors la VMA غنضربوها 120% ونحولوها لمتر par seconde يعني multiplié par 1000 divisé par 3600 fois 30 secondes qui va être égal à la VMA fois une constante اللي هي 10 يعني ديما تكون 10 يعني هاد لا فالور غنستخدمو تاخدوها هكاك وغتعطينا الريزلتا غتعطينا البرودوي غيعطينا بالمتر. لا ميم شوز بالنسبة ل 130% كنضربو في 130% لا VMA وكنحولوها لمتر par seconde يعني multiplié par 1000 divisé par 3600 fois 20 secondes باش تعطينا لا ديستونس. غناخدو هاد لا فالور اللي غتكون فيه هي هو البرودوي ديال هادشي كله 7,22 ونضربوها في لا VMA باش تعطينا لا فالور اون متر. ensuite on va déduire هاد الطابلو هذا. الطابلو هذا هما لي VMA اللي عندنا اللي عندي في القسم 120% de la VMA هي هادي. لا ديستونس à parcourir في 30 secondes هما هادو هادي راه اون متر ياك. point de départ. alors point de départ on balise le terrain avec des drapeaux. on va le voir tout de suite avec des drapeaux وكل drapeau fait un chiffre. هادشي بالنسبة ليا انايا هذا الكاي ديالي كنشوف انا terrain balisé par un chiffre عنده point de départ اللي فيه point de départ و point d'arrivée. هنا في هاد الحالة 140 متر يعني غيبدا في الدرابو نيميرو 1 وغيرجع ليه لان لا بيست عندي فيها 140 متر. هنا هاد ليليف غيبدا من درابو نيميرو 3 وغيمشي حتى لدرابو نيميرو 2 وغادي يجي داكوغ. و بيان سور راه اون فا باليزي ان اوت بيست لان مغاديش يقدرونيش لي زاليف يخدمو في بيست وحده. غنباليزي نوت بيست اون فا فوار دابا توسويت هادشي. alors voilà comme on a dit les terrains balisés avec des drapeaux. entre les drapeaux et drapeaux qui a 10 متر on balisé une autre piste لداخل فيها 100 متر ما بين درابو و درابو aussi كاينه 10 متر داكوغ. الوغ علاش كنقول التلميذ غادي تبدا من هاد لو بوان وتسالي في واحد لو بوان وكل واحد كنبلاصيه في بوان ما كنديرش لهم ميم ديبار pour éviter les accidents لان هنا ملي كنوليو خدامين ب 120 130 راه سي د لا فيتيس دوكو كيكون لو ريسك دي زاكسيدون كبير بزاف و لا فيتيس الا كانوا لي زاكسيدون في لا فيتيس يقدر يكون تري غراف. الوغ هادشي علاش كنبلاصيهم في دي بوان دو تيل فاصون ما عمرهم غادي يتلاقاو مهما كان عمرهم غادي يتلاقاو. الا كانوا كيجريو 120% 30 سكوند خصو يوصل لو بوان داريفي ديالو عمرو غيتلاقا. يعني اشنو كنقول لهاد التلميذ مثلا بحال دابا هاد التلميذ عنده 13 كيلومتر في الساعه غيبدا في لو بوان 3 وغيسالي في 2. نورمالمون لي درابو انا كنديرهم اون كولور يعني بوان داريفي و بوان دو ديبار يكونوا بنفس لا كولور. كنقول لهاد التلميذ مثلا هذا راه الدرابو عندك نتايا خضر هنا وها الخضر كنقول ليه تسمع الصفاره عندك 30 سكوند خصك توصل لاول درابو خضر كتلاقى معاه. يعني يجي بالدوره هنايا يجري خصو يوصل لاول درابو خضر اللي غيكون هو هذا. خصها تكوانسيدي لاريفي ديالو مع السيفلي ديال 30 سكوند. اونسويت كيستريح 30 سكوند عاوتاني كيسمع السيفلي الثالثه ديال 30 سكوند ديال لا كورس خصو يجري يرجع ما يمشيش عاوتاني يرجع للبوان دو ديبار ديالو. يعني كيكون هنا فيغ بروميير بوان داريفي ديالو فيغ هو هذا. يعني ديما كيتلاقى مع نفس النوع اتسيتيرا. اون فا فواغ واش هاد الكلام هادو غيتلاقاو في لاكورس. غنطبقهم فوالا هادي 30 ثانيه غيجريو هو فوالا اون اوبسيرف كي حتى واحد ما كيتلاقى مع حتى شي واحد. الوغ شاكان دونطخ راه كيجري بأون فيتيس ملي غادي نجردهم السيفلي الثاني هما غيرجعو يعني حتى واحد ما كيتلاقى مع واحد اخر. هادشي علاش درت دو بيست لان ما غتقدش بيست وحده. اي فوالا بالنسبه
130%, la même chose, même travail. On calcule 130% de la VMA, la distance à parcourir 20 secondes, point de départ et point d'arrivée. وغادي تعطينا هاد لو ريزولتا هذا، كل واحد غيتبلاصا ان بوان. الى طلقناهم راه ما فوالا. هادي 20 سكوند ديال لا كورس. ملي غادي نرجعو الوغ كلميت كيمشي وكيجي كيمشي وكيجي كيمشي 30 سكوند روبو كيرجع 30 سكوند 30 سكوند روبو كيمشي 30 سكوند اكسيتيرا حتى كنساليو ليكزارسيس لي زيتيرمون دو لو بيلون. الوغ بالنسبه لي سيونس اللي درناهم على سيونس 120 130% اللي درناهم وصلنا ل تيست بيلون. الوغ بيلون moi j'ai choisi test Cooper. علاش؟ لأنه هو اللي كيدير لي زابريسياسيون très bon, bon, moyen, faible, très faible, etc. Selon les appréciations, on va noter 20. Il y a les appréciations qui disent à l'âge ou le sexe. Alors quand on selon l'âge ديالو ou le sexe ديالو. خدمت لي فيمينا لي في يكونوا بحال لأنه ما كيكونش فرق كبير ما بيناتهم في هاد لا كاتيجوري داج، لأن عندي غالبا هاد لا بارتي لي دو بارتي كاع قلال اللي كيكونوا هنا وقلال اللي كيكونوا في هاد لا بارتي، هادو هما اللي كيكونوا في السيليز. داكوغ. الوغ قلنا بالنسبة للبيست دو 140 متر عندنا 16 دورة pour les filles et les garçons inférieurs à 15, 20 tours pour les garçons entre 15 et 16, et 22 tours pour les garçons entre 17 et 20, et 23 tours pour les garçons supérieurs à 20 ans. يعني إلا هي هاد لي بيرفورمانس هادو راه عنده 20 في كوتي procédural. D'accord. Alors, كيفاش كندير لو تيران كنباليزيه bien sûr comme les séances d'avant 10 متر في كل درابو. علاش؟ باش في التور الاخرى ملي كتسالي هذيك 12 دقيقه اخر تور كنحسب ليه حتى لي ديرنيي هاد الباساج هاد لي ديستونس اللي جراها باش ما نضيعش له هاد لا ديستونس اللي جراها. داكوغ. بالنسبه ل لافيش دوبسيرفاسيون ديالي كنخدم بهاد لافيش هادي اون كولور. يعني علاش؟ لان مثلا اشرف الازهري خصو يلبس الجيلي احمر نيميرو 2. نشوف انا اشرف الازهري لابس جيلي احمر رقم 2، زياد غنام جيلي احمر رقم 3، هاد علي سعدان رقم الازرق رقم 9 اكسيتيرا. باش كي جو فير اشاك فوا كيدوز حدايا الحمر رقم 2 جو كوش. يعني انا كنكون في الديبار ما كيجيب الدوره كنكوشي بانه داز. بيان سور كنحط حدايا تلميذ ولا تلميذه ولا جوج كاع لوبسيرف افيك موا اللي كيدوزو باسكو سي با فاسيل ا اوبسيرفي tous les élèves ولا واحد لونسومبل ديال لي زيليف في دقه وحده. on peut pas donner هاد la tâche l'élève. C'est un test d'évaluation. On doit être le plus fiable possible. Et كيف ما قلنا بان هاد لي فالور هادو لو نومبر ديال التور هو اللي كيعطي 20. des propositions bien sûr. Alors la remarque que j'ai fait, c'est qu'en général les performances biologiques et souvent non linéaires. Alors il serait injuste de donner une note aux élèves selon le nombre de tours effectués sans prendre en considération l'accumulation d'acide lactique dans les muscles et l'épuisement considérable de taux d'énergie chaque tour. Autrement dit, chaque tour couru influence le rendement du tour qui suit. C'est-à-dire, يعني كتكون à peu près exponentielle هذاك le travail ديالو، يعني خصني نوطيه de façon exponentielle. Bien sûr هاد la fonction exponentielle on doit adapter quelques paramètres باش شويه طايحه بهذا. متجيش طالعه بزاف ولكن تجي شويه طايحه.
Alors ce qu'on va faire هو اننا نحاولوا نشوفوا نكونسيديو داك لو بوان اكس ايكال 0 كونسيديو لقينا اكسبونونسيال موان 3 ايكال 0.05 يعني تقريبا 0 on peut l'accepter في هذا الكا يعني غتولي عندنا la fonction égale à exponentielle de x moins 3. D'accord. On va essayer d'agrandir la taille de la courbe des côtés de l'axe des abscisses et fixant l'axe des ordonnées. يعني 1J égale à 3i ou 1J égale à 3,5i ou là 1J égale à 3,75i. Alors la fonction va définir علاش باش كبار بحال قلتي نكبروا عدد الدورات ديك لاكاز ديك لاكس ديال لي زيكس نكبروها بارابور لاكس دي زيكغي داكوغ باش ميكونش داكشي قريب بزاف يعني اكسبونونسيال اكس 3 موان 3 بوغ 16 دورة اكسبونونسيال اكس دي 3 sur 3,5 moins 3 pour la courbe de 20 tours et l'exponentielle de x sur 3,75 moins 3 la courbe de 22 et 23 tours. Et pour aligner davantage la courbe pour que la différence des notes entre deux tours ne soit pas très éloignée, les deux tours, on va dire la fonction carré, enfin racine. اللي غتعطيني هاد لي ريزلت هذا بون هاد يعني غيعطيوني هاد الكوب هادو يعني شوف بالنسبه لهاد ليليف في ولا كارسون مينيم بين 16 دورة هي 20 كيف في 15 دورة غتعطيه هاد لا فالور هادي اتسيتيرا فوالا. Alors, cette analyse, c'est une réflexion personnelle qui peut être discutable et critiquable vu qu'il se base juste sur les calculs théoriques non expérimentés. J'espère que tu partages d'autres propositions de faire. Voilà. D'après les cours, on déduit le barème هذا. Je travaille sur هاد الباريم هذا يعني التلميذ اللي كيكون داير 10 دورات ماشي هو اللي داير 11 دورة ماشي هو اللي داير 12 دورة اللي داير 12 دورة راه il a fourni beaucoup plus d'efforts que celui qui a fait 11 tours يعني الدورة كتولي صعب من الدورة اللي قبل. Finalement le test conceptuel sous forme un test écrit كنعطي التلميذ ديال كنديرو سميتو كنيتو لا كلاس etc كندير لا ديستونس كي لا باركوري في ليكزامان هذيك اوتوماتيكمون كتعطالو في الورقة. Ou la question, c'est une question ouverte. Rédigez tout ce que vous avez appris ainsi que des cours sont durés en quelques lignes. يعني كتب ليا كاع داكشي اللي تعلم في هاد السيكل اي حاجه تعلمها ولا الاخرى يكتبها بيان سور هادشي راه في شاك سيونس ملي كنسالي لا سيونس تيست بيلون كنعطيه enfin في الاخر ديال لا سيونس اون ديسكوسيون درنا في لا سيونس وكنرميو له شويه ديال دي كونيسونس باش يكون فاهم اشنو كندير اللي خصو يكون فاهم doit connaître la signification du mot VMA, connaître sa VMA, connaître les démarches logiques des séances. Chaque séance, on augmente de 10% de sa VMA. La séance, connaître les paramètres généraux qui font les différences des niveaux performantiels. Les poumons, القلب ديالو respiration etc. هادو هما اللي كيديرو الفرق ديال الشيء ديال لي بيرفورمانس entre les élèves au niveau ديال la course en durée. Connaître le concept des capacités et puissances et comprendre le rapport rythme et durée de course. Alors il a donné deux réponses parmi هادو كاملين
qui يربح واحد 3 points ديال concept. Et je vous remercie beaucoup pour votre attention et c'est un travail اللي هو purement pratique يعني في التيران. يقدر يكونوا فيه بزاف ديال الحوايج صحاح، يقدروا يكونوا فيه بزاف ديال الحوايج خطأ. L'objectif هنا c'est le partage et j'espère que si vous avez des remarques, si vous avez des corrections, si vous avez des points de renforcement, j'espère très bien de le partager avec moi et merci beaucoup de votre attention.